أي مرحبا بكم سيدي. سافا الصوت واضح تسمع فيها بالكتاج مع الكل. داكور عبد الحميد bon. دونك اليوم باش نحاول قلت نقدموا شوية في التريغونومتري وهو قاعدين نستناو حتى نزيدو نتلموا مع بعض الناس الكل. باهي شكون مازال هاني نشوف الجماعة. دونك peut-être هنا نرجعو شوية لوين وصلنا احنا من بعضنا. دونك فما جماعة معناتها جروب جست مش فايت برشا مي حتى نقول لكم بالضبط. فما جماعة حكينا على كوردوني بولير فوالا هذا مانيش جو في با مو تاردي هوني باش نتعداو رابيدمون هاو كيف قاعد نستنى في الجماعة يجيو. باهي سي بون شكون مازال دونك ابارامون شكون محمد هوني لبنى فرح دعاء عزيز أريش أنوار أنس علاء شعار انتي خواتك قاعدين مع بعضكم عليا هيكا اكتفي الميكرو عليه علي شعار باش يحلوا تو مسيو. لا نسخالكم مع بعضكم باش نقول لكم يسالش باهي اوكي. دونك هنا نبداو شويه باش نحكيو رابيدمون على سكون ابلي لي كوردوني بولير. هنا قبل من نواصلوا مع بعضنا قلنا كوردوني سي غون 3 هنا كوردوني بولير يا جماعه. هذه كيما قلت لاكتيفيتي منعش معناها جروب خدمناها جوست رابيدمون. هنا يقول لك le plan est muni d'un repère taux normé direct au IJ. M un point du plan distinct de O on désigne par bon كيما مانيش باش نقعد نعاود l'activité هذه خلنا je passe rapidement. donc باش نمشي للتhéorème هنا directement. شو يقول لي التhéorème؟ يقول لي le plan est muni d'un repère orthonormé direct au IJ
pour tout point M du plan distinct de O, il existe un unique couple R θ tel que OM égale à R cosinus θ plus I sinus θ. مثلا si je prends باش نلخص الحكاية هذه شوية باش نحاول باش ناخذ السيركل هذايا نقول لكم علاش ولنا باش نحاول نعمل donc هذا سيدي j'ai choisi un cercle C هذا C هو cercle de centre O de rayon petit r positif. سليم نجار اش كتبت لي الصوت مش يخدم الصوت تسمعوا فيه الناس كله لا عبد الحميد قلت لي سافا الصوت قبليك دونك المشكل عندك يا سليم ديجا الميكرو مش ظاهر عندي انا يا سليم عندك ان بروبليم في الميكرو داكوردو حتى كان باش نحلك الميكرو انا فوالا الناس تقول لي زي كيف سي بون دونك لو بروبليم عندك انت يا سليم باهي هاي قلت je considère le cercle C هذا de centre O et de rayon R disons هذا الرepère نتاعنا OIJ معناتها pas forcément باش نلخص rapidement s'il vous plaît je veux avancer un petit peu et ben si je prends un point M de ce cercle كناخذ un point M qui appartient à ce cercle là et ben le point M هذا بطبيعة اش عنده باش يكون de coordonnées X et Y le point M هذا باش يكون de coordonnées X Y شوفوا واش باش نعمل يا جماعة هذا distance OM هي R بطبيعة c'est le rayon du cercle و l'angle هذا هو θ avec هنا j'insiste que θ est dans l'intervalle شبيه تاها اش قلت لي تاها تاها شنو هو تاها أنا حليتك الميكرو شنو تحب تقول لي تاها تكلم أنا كيفاش يا تاها Juste كنت مانيش نسمع فيك وكا سي بون سافا باهي اوكي باهي دونك سكر الميكرو من عندك تاها دونك قلت لو بوان ام هذا دو كوردوني اكس واي والديستانس او ام هي سي ار على خاطر لو بوان ام على السيركل واللونجل هذايا باش نسميه معناتها اون ميزور دو لونجل كان نسمي هذايا وهذا اي وهذا جي دونك l'angle IOM, l'angle IOM, c'est un angle orienté. Je vais supposer qu'il est congru à θ modulo de pi avec شرط كونه bon un angle orienté a une infinité de mesures mais je choisis la mesure principale معناتها اللي هي في l'intervalle moins pi pi. Et ben في الحالة هذيا نقولوا زادا هذوما les coordonnées cartésiennes نتاع M نقولوا que M et de coordonnées Rθ. Et donc, ce qu'on appelle, c'est les coordonnées polaires de M. Donc, le R هو la distance au M, و θ هو l'angle هذا اللي كنا نحكيو عليه. باهي ولنا عندنا حاجة مهمة برشا اللي هي شنو؟ اللي هي c'est la suivante. كي ناخذ أنا اللي هي موجودة في الاكتيفيتي اللي من بعدها، c'est la relation ما بيناتهم. كما قلت هنا باش نحاول جو باس رابيدمون باش ناخذ le point M هذايا معناتها ce qu'on appelle les coordonnées نتاع M اللي هما ال X و ال Y كان ناخذو cos θ اش باش يعطينا الكوس θ شكون يجاوبني الكوس θ
هيا يا جماعة شكون يهزيتو؟ فهمتوني اش قلت ولا ها؟ لو فيكتور او ام باش نعاود، لو فيكتور او ام هما باش يكون اكس فوا اي بلس y فوا جي ولا؟ وهنا كان ناخذو الاكس هو شنو؟ مش كوس كوس تيتا بلوتو شو اسمه الاكس سور ار مش يعطينا كوس تيتا كي تاخذ انت كوس تيتا هذا باش يكون مي l'adjacent sur l'hypoténuse donc c'est x sur r au sinus θ هو باش يكون y sur r l'opposé à l'hypoténuse هذه x sur شنو الR هو c'est quoi الR وهنا c'est un triangle rectangle donc باش يكون R au carré هو x au carré plus y au carré donc الR c'est la racine de x au carré plus y au carré وكيف كيف بالنسبة للسينوس θ باش تكون y sur racine de x au carré plus y au carré donc finalement les coordonnées polaires نتاع M هما c'est r θ الR هي شنية هي la distance au M donc c'est racine de x au carré plus y au carré هاي قدامنا والكوس θ باش يكون x sur r حقني حطيت هوني قبلها r هي c'est racine de x au carré plus y au carré والكوس θ égal والسين θ égal باش نمشي rapidement على l'exemple هذا أو مثلا شعطانا هنا un petit exemple يا جماعة عطانا un point M de coordonnées 1 racine de 3 le point M هذا de coordonnées 1 racine de 3 ايش نحبوا نعملوا هذوما لي كوردوني كارتيزيان نحبوا نتعداو لي كوردوني بولير اش باش نكتب هنا كيفاش باش نطلع لي كوردوني بولير كيفاش باش نطلع لي كوردوني بولير شكون يقول لي وي ياسين اكتيفي من عندك نطلعوا ال R جوستومون صحيح معنا ال X و Y les racines de 1 au carré plus 3 دونك هنا صحيت ياسين باش نقولوا on pose M R θ هذوما لي كوردوني كارتيزيان X و Y لي كوردوني بولير باش يكونوا R θ باهي ال R ça va être quoi racine كمل ياسين de 1 au carré plus racine de 3 au carré. De 1 au carré plus racine de 3 au carré. معناتها باش يكون De- racine de 4 اللي هي 2 اي و cos بعد cos θ et cos θ égale و sin θ égale cos θ قداش 1 sur 2 ال un x demi sur r 1 demi والاخر racine de 3 sur 2 هذايا racine de 3 sur 2 دو θ اش باش يكون normalement θ باش يكون congru à le cosinus 1 demi ou sinus racine 3 sur 2 باش تعطينا قداش pi sur puis sur 6 sur pi sur 3 ouais modulo de pi d'accordo بالطبيعة il faut que العدد هذا يكون في الانترفال moins pi pi et ben donc le point M هذا باش يكون de coordonnées polaires 2 وال pi sur 3 donc هذا كيفاش نتعدى من الكوردوني كارتيزيان للكوردوني بولير داكوردو اش معناتها هذه ça explique quoi هذه c'est-à-dire شنو هذه c'est-à-dire quoi معناتها زوج حاجات الحاجة الأولى تقوليش معناتها لي كوردوني بولير وشنو اليوتيليتي نتاعها هذه c'est-à-dire فما زوج حاجات الحاجة الأولى شنو c'est que M appartient le cercle C de centre O et de rayon 2 والحاجة الثانية شنو tel معناتها l'angle I au M ou là plutôt M appartient à la demi-droite OT
tel que شنو tel que I au T est congru à pi sur 3 modulo de pi. معناتها تعطيني les coordonnées cartésiennes نصور البوان، تعطيني les coordonnées polaires كيف نصوروا البوان. كيفاش نصوروا سيدي البوان هنا؟ نجي هوني ناخذ cercle de rayon 2 بطبيعة. بون أنا باش نصور à l'envers. peut-être نحط هوني. هنا je vais نقولوا احنا tricher un petit peu dans le sens باش نعمل. باش نجي نصور هكا. بعداش هكا. باش نعمل الشيء هذا pour dire معناتها دونك هكا باش تفهموا اللي هو هذايا 1 دونك هذا 2 باهي. دونك لو بوان M il appartient à ce cercle là وال I au T c'est pi sur 3 دونك يلزمني ناخذ triangle équilatéral دونك هذا قد هذا دونك هذه باش تكون à peu près لنا هذايا au T دونك لو بوان M هو هذا دونك شعنا هذايا سيدي هي 2 وهذايا قداش pi sur 3 بالضبط. هنا تطيح هنا 1 هذايا بالضبط باش تطيح لنا racine de 3 اللي هما لي كوردوني كارتيزيان. تفهمنا تو؟ باهي جو باس سيدي باش نمشيو الكوسينوس اي سينوس دان انغل اورينتي. شكون يقرا لنا سيدي؟ دعاء. وي دعاء. وي دعاء تفضل. عسلامة مسيو. اهلا بك. باش نسألك الداتا هذيك كي قريناها بي سور 3 نشوفو بالكالكولاتريس الكوسينوس نتاع ان دومي، يعني نشوفو اي كان يطلع لنا اي نومبر نشوفو الكوسينوس ولا السينوس نتاعو نشوفو داتا قداها. اي ما نعرفوا احنا كي يبدا الكوسينوس يقال ان دومي كي يبدا الكوسينوس يقال ان دومي دعاء نحن نعرفوا باش يكون تبع الكالكولاتريس هذيك متفقين فيه. الكوسينوس يقال ان دومي باش تلقى عندك يا اما بي سور 3 ولا هذا اللي مقابله يا هذا بي سور 3 ولا 2 بي سور 3. هذاك علاش الكوسينوس وحده ما يكفيش مع السينوس بلوتو اي جوستومون. هنا الكوسينوس ان دومي كيسكو جي في بلوتو بالعكس. هنا هذاك الكوسينوس ان دومي باش يكون عندي يا بي سور 3 يا موان بي سور 3 ذوما زوز يعطيونا ان كوسينوس كي تيغال ان دومي. دونك هذاك علاش وحدها الكوسينوس ما تكفيش مع السينوس يقال راسين 3 sur 2 دونك باش ناخذ لا فالور بوزيتيف. فهمنا؟ معناتها ينجم يكون بالكالكولاتريس لازمك ترد بالك كان جات هنا موان راسين 3 sur 2 اوصل ها تولي في شوف البارتي الاخرى كيف باش تعمل. فوالا هنا كمان نحب واحد زاد هو دعاء شويه مجهود منكم انتم عايش بنتي فما حاجات تعرفوهم بالكدا. دونك ينعمل لنا شيفت كوس موان 1 نتاع 1 sur 2 وهكا ولا باش تعطيني الكالكولاتريس بي سور 3. اي سيدي يطلع مش بي سور 3 هو واش عملنا؟ يلزمني نمشيو خاطر كي يبدا السينوس هنا موان غاسين 3 sur 2 تولي هذه غالطه. هذاك علاش وقت اللي باش تستعمل كالكولاتريس الواحد لازم يرد باله. فهمت علاش؟ اي فهمت. Voilà, donc il faut faire attention les calculatrices. C'est des angles remarquables. الساكن أنا ديما كانت تفكروا في القسم كنت ديما نركز على كلمة الساكن تريغونومتريك. معناتها في التريغونومتري ديما الساكن لا. باهي. دونك ديفينيسيون هنا اليزي. شكون قبيليك باش يهز يدو باش يقرا معاش؟ فما شكون باش يقرا لنا؟ هاي اقرا انت دعاء اقرا. Définition cosinus et sinus d'un angle orienté. Le plan est muni d'un repère orthonormé direct OIJ, soit U et V, deux vecteurs non nuls, en désigne par cosinus UV et sinus UV, respectivement le cosinus et les sinus d'une mesure quelconque de l'angle orienté UV. Voilà, خاطر علاش تقول قايل فما définition هذه يا جماعة؟ خاطر احنا jusqu'à présent قرينا شنو cosinus و sinus d'un réel. كوسينوس وسينوس دان غير. توا يحكي على ديفينيسيون واحده اخرى. شنو هي الديفينيسيون هي؟ اش معناتها كوسينوس وسينوس دان انغل اورينتي؟ يقول لك يا اخي ما هو ان انغل اورينتي عنده اون انفينيتي دو ميزور ولا؟ دونك هنا اذا كان ناخذ attendez si je prends هوني نحن بركه
باش نجي نهز هذا يا سيدي نحطها مقابلتنا هنا فوالا. دونك لنا كي تاخذ انت je vais expliquer la chose. كي تاخذ انت un angle orienté UV بتبيع deux vecteurs non nuls معناتها forcément si je prends une mesure de UV باش تكون c'est congru à θ modulo de pi والا باش تكون égal à θ plus 2k pi k appartenant à z. Par définition, ce qu'on appelle le cosinus de UV, c'est tout simplement, par définition, c'est le cosinus d'une mesure quelconque. C'est cos de mesure de l'angle UV. On sait que cos θ plus 2k pi, c'est cos θ. Le cosinus de mesure de cet angle هي تتسمى الكوسينوس وكيفيه بالنسبة للسينوس نتاع l'angle orienté. باهي ensuite اش قال لنا من بعد باش نشوفوا الاكتيفيتي هذه باش يحكيو شوية على quelques propriétés. يقول لك montrer que cosinus UV هو cosinus VU. شكون يقول لنا علاش هنا ترى اي شاركوا معي شوية عادي vous levez la main ونتحركوا الناس الكل. تشبيكم يا أخي تشبيكم يا جماعة. وي سليم نحلك الميكرو لحظة بركة فاسي. Salut, monsieur. عسلامة. لهنا كوسينوس لونجل اورينتي يو في والفي باش نرجعوا كيما للسيكل تريغونومتريك. ما هو عندنا كوسينوس تيتا ايكال موان كوسينوس موان تيتا. اكزاكتومون. دونك لنا باش نعملو صحيت سليم كي باش ناخذ انا كوسينوس يو في احنا نعرفوا لي في لي زانغل اورينتي نعرف لي كون الميزور نتاع يو في هي سي نعرف لي الميزور نتاع يو في هي سي موان في يو. دونك الكوسينوس نتاع يو في هو سي لو كوسينوس نتاع موان في يو. وش يقول لكم سليم يقول لك احنا نعرفوا البروبريتي اللي تقول شنو كوس موان تيتا يبدا كوس تيتا وفرض مرة السينوس نتاع موان تيتا هي موان سينوس تيتا. باغ لا سويت هذايا باش يكون اذا كان هو كوسينوس موان في يو دونك باش يكون هو بيدو الكوسينوس نتاع في يو. on vient d'appliquer cette propriété. و de la même manière باش نعملو مع السينوس كي ناخدو السينوس نتاع l'angle orienté UV الUV باش نكتبوه موان l'angle VU و on va appliquer توا الثاني سينوس موان تيتا الموان هذاك باش يخرج لبرا يولي موان السينوس نتاع بليتو VU هنا موان السينوس نتاع VU. هذيا البروميير بروبريتي ولا البروميير كيستيون. باهي كيستيون الثانية on nous demande quoi? Montrer que cosinus UV égale هيا وينكم؟ أريج وي حل الميكرو لحظة أريج دقيقة تفضل. من القاعدة نتاع البرودوي سكالير. من القاعدة نتاع البرودوي سكالير en écrivant quoi? U scalaire V égale norme de U fois norme de V fois cosinus UV. On a U scalaire V بالضبط U scalaire V هي c'est la norme de U fois la norme de V fois le cosinus نتاع UV. D'accord? Ce qui entraîne quoi? Cosinus UV égale U scalaire V. نتاع UV c'est quoi?
U scalaire V sur norme de U fois norme de V. C'est U scalaire V sur la norme de U fois la norme de V. Ben. Ensuite, يجينا الكيستيون اللي بعدها شو يقول باش يحكي على نحبنا نوصلوا لهذه شو اسمها الديتيرمين السينوس نتاع يو في نحبوا نبينوا اللي هو الديتيرمينان sur la norme de U fois la norme de V. داكوردو ترى شكون خلينا نزربوا فيها شويه هنا كيفاش نعملوا الديتيرمينان نتاع في نتاع يو في شكون يقول لي تحب نتبعوا الكيستيون بار كيستيون ميسالش سيدي حبيت في بالي نزربها عاود هنا الكيستيون اللي بعدها هذه الكل سيدي طيب اش عندي هوني قالك soit V soit W un vecteur non nul tel que la norme de W égale à la norme de U ou tel que UW est congru à pi sur 2 modulo de 2pi. يقول لك montrer هذه اش باش نعمل petit a فيس عايشك petit a montrant que VW plutôt est congru à pi sur 2 moins UV. سهلة عاد شنو تو وي عبد الحميد تفضل. ننتركاليو اليو بالضبط نخرج من في يو في plutôt W est congru à quoi VU plus U plus modulo de UW UW modulo de pi. Oui. moins VU والأخرى moins UV والأخرى pi sur 2. هذه ال VU هي moins UV هاي ديجا خرجت وال UW هو مدهنا سي pi sur 2. pi sur 2. Petit b يقول لك توا on déduire que le sinus égale. هاي تكملها عبد الحميد. هاي اش باش نعمل؟ نعاونك نبدا بالديتيرمينان صحيت. الديتيرمينان نتاع U و V هو شنو؟ نورم دو لا هو سي في مال شنو؟ هو سي في سكالير شنو؟ سكالير او بريم تفكروه ولا مش شكون او بريم مش دبليو هو صحيح ولا ها؟ صحيح وي ولا؟ الديتيرمينان او في هو سي كوا؟ هو سي في قلنا نخليو الفيكتور الثاني ولا؟ مش هكا؟ ونعوض الاخر باش تتفكروها هذه ولا سكالير او بريم avec شنو norme de U égale norme de U' وشنو آخر والانجل U' congru pi sur 2 ou U' est congru à pi sur 2 modulo de pi. هذا كان لاحظوا مليح يعطينا اللي U' هو W. Norme de U égale à norme de W, ou UW congru à pi sur 2 modulo de pi. Donc, je vais les finalement. Donc, le déterminant de U V, c'est V scalaire W. C'est-à-dire, norme de V, c'est la norme de V, fois la norme de W liée à la norme de U. Fois شنو؟ fois le cosinus نتاع VW. هكا ولا؟ مش هكا؟ ايه نكمل باش نستعملوا توا اللي قبلها. C'est-à-dire هذه c'est la norme de U fois la norme de V fois le cosinus نتاع شنو؟ pi sur 2 moins. Voilà, هذا c'est pi sur 2 moins UV. الV هذه شو اسمه الVU
هو هذا منين هذا جبناه من الكيستيون هذه في دبليو هو فهمنا ايه من بعد باش نعمل سي لا هيك norme U fois norme de de V U fois si. fois la norme de V وهذا c'est quelle est la formule qu'on utilise هوني شنو هي الفورمول Pi اللي sur 2 تستعمل moins sinus sinus. plutôt cosinus pardon cosinus Pi sur 2 moins θ. pi sur 2 moins θ c'est égal à sinus θ donc finalement هذه تولي sinus شنو UV. UV واحنا اللي حاشتنا بها الفورمول هي السينوس نتاع l'angle Déterminante orienté UV donc باش تكون c'est le déterminant sur norme de la norme de U fois la norme de V donc le cosinus هو وين le cosinus où est-il هو U scalaire V sur la norme de U fois la norme de V والsinus هو déterminant à norme fois norme باهي اي شو يقول لك تو هوني on désigne par x, y et x', y' les composantes des vecteurs UV dans la base orthonormée directe IJ. Donnez les expressions نتاع الكوسينوس والسينوس من في الحالة هذيا. جوست هنا نعرفوا في بالي الناس الكل هنا باش نمشيو رابيدمون سيدي. كاتريامون شنو اللي باش نزيدو هنا في الكيستيون الاخر هذيا ها قالك توا احسب راح تخدم avec des composantes وقت اللي نخدموا avec des composantes معناتها هنا فهمتوا واش حاب يقول لكم هنا معناتها هنا باش ياخذ الU x y وال V x prime y prime on a U et V بالطبيعة هنا اش باش يصير donc U scalaire V c'est x prime plus y prime plus y prime c'est l'expression analytique نتاع البرودوي scalaire والديترمينان نتاع UV شنو هو الديترمينان ما هو xy prime moins x prime y d'où le résultat شكون le résultat eh ben le voilà d'où le résultat suivant هذا نعاودوها مشيتش من كدا d'où le résultat هذا اللي قدامكم مش باش نهز الكل ها صافا هذا هو فوالا شنو زدنا سيدي عندك كان نمشي للسينوس الديترمينان هاو اكس y بريم موان اكس بريم y وهذه هي النورم نتاع اليو وهذه النورم دو في والاخر البرودوي سكالير وهذه النورم فوا نورم مي انا نقول لكم حاجه vaut mieux retenir ça هذوما اللي احسن كي هاو جو في لي زونكادري هوني هذوك هما اللي يتشادوا خير وكي نحب نعوض او نحسب الواحد البرودوي سكالير ولا شو اسمه ou déterminant, voilà. Donc, là, on parle de cosinus et sinus d'un angle orienté. Ben, نمشيو l'activité 3, pardon, هذه اللي قدامنا. هاي اش قال لنا؟ هذه الكيستيون الأولى. شكون يقرا لي الكيستيون؟ هاي شكون يهز يدو؟ هاي سيدي وينكم؟ ما سمعتهاش نداه لو حليتك الميكرو نداه وينك؟ تسمع فيا ولا؟ ايه صافا شنو أحوالك؟ نقرا هيا اقرا بنتي.
Le plan est muni d'un repère orthonormé direct, OIJ. On considère les points A de coordonnées A-2, B de coordonnées 4,1, C de coordonnées -6,5. Premièrement, donner une valeur approchée à 10-1 près de la mesure principale de chacun des angles ABAC, CBAC, BCAC et ABBC. Le plan est muni. Il intervient, le plan est muni d'un repère orthonormé. Atteindre les coordonnées des points internes. Donner une valeur approchée à 10-1 près de la mesure principale de chacun des angles ABAC, etc. On va essayer d'appliquer peut-être le résultat précédent. Hein. فما سليم هسيتو سليم نجار شكون آخر عبد الحميد أنوار وينك بنتي شنو أحوالك أنوار سافا سافا لاباس عليك مسيو عايش بنتي سافا عندك حل ولا لا عندك شي فكرة أنوار سافا عندك اون ايدي ولا لا توا كي قلت أنوار تفكرت تعرف شكون تفكرت أنوار كي قلت أنوار ولا ياسمين ياسمين خاطر ماهيش موجودة في الليستة توا ياسمين ماهيش موجودة في بالها في نورمالمون أنوار ولا في بالها Ben, ça va, tu peux répondre عندك شي une petite idée أنوار لا حاول باللي يسبق ترى ياسين الفاتح ياسين مسيو نحلك الميكرو سي ياسين تفضل ياسين هاو الميكرو محلول سي نجم يا اخي انت سامحني أرجع عليكم انت سي ياسين هزيت يدك وانا ما عطيتكش الكلمه اما قلت لي حلي الميكرو تفجعت نسخايل يا اخي بالسيف هو مو في عقلك الساعه ليه يبالي هم جاوب بابا جاوب ولدي تفضل سي لو جا على الكومبوزونت تاع الفيكتور A B ولا C ونحاول لو جنب بعد كي كوس فوالا اكزاكتومون كوسينيو معناتها باش نستعملوا خلينا من هذه انا من هذه جو في با لا روتونير ديما البرودوي سكالير سور لا نورم فلا نورم ولا ديتيرمينون دونك لنا نعاودوا اون فا ايسي كما يقول لكم تو ياسين باش لو مثلا اللي باش ناخذوا هذا معناتها باش نحاولوا نحكيوا على ا بي cherchant هذايا باهي دونك لنا votre camarade شي يقول لك ياسين يقول لكم ما هو نعرفوا احنا الكوسينوس نتاع ا بي ا سي انغل اورينتي هو شنو ياسين هو شنو ودي البرودوي سكالير A B C sur نورم ونورم هكا حطيتها ديستانس فديستانس معناتها ما مشيت قبل هذايا سوا ديزون مشيت لهوني هذو باهي فوالا ويقول لكم راهو الأ بي ونكمل الأخرى يا سيدي والسينوس نتاع أ بي أ سي باش يكون ياسين باش يكون ديتيرمينون A B A C الديتيرمينون نتاع أ بي أ سي على A B فوا C فوالا بالطبيعة باش تنجم تحسب انت هذا الكل ياسين يقول لك دونك il me faut les composantes A B ويلزمني زاد الكومبوزانت انا اور عندنا ا بي قداش و ا سي قداش هما قدامكم نتوما لي كوردوني شكون يعطيني هاي فيسا الأ بي 4 صافي 3 و 3 مرة أخرى و 1 موان 2 والأ سي باش يجي موان 6 موان 1 معناتها موان 7 و 5 موان 1 باردون و 5 موان 2 دونك باش تجينا 7 هكا ولا؟ باهي باغ لا سويت مالاش ولا عندي أ بي
scalaire AC scalaire. باش يكون 3 fois moins 7 كيك ولا؟ Plus 3 fois 7. déjà هذا سي زي مش زيرو هكاكا معناتها finalement d'où le cosinus نتاع شكون؟ الكوسينوس نتاع AB AC هو سي زي سي زيرو. فما اي نجمش نعطي لونجل قداش هنا ياسين دعاء ركز هنا باش نقول معناتها لونجل بي سي قداش بي سور 2 اي ياسين لا نجم تكون سليم اش قلت لي ميكرو هاو حليتك الميكرو يا سليم سافا عندك يعطيك الصحة مسيو عندك كيفاش سليم ياسين يا ربي اش قلت لي ياسين نجم تكون 3 بي سور 2 نجم تكون لا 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 ما تنجمش تكون 3 بي سور 2 خاطر احنا نخدموا في موان بي اما تنجم تكون موان بي سور 2 دونك هذاك علاش سي شويه قبليك الدعاء قالت لي ناخذ الكالكولاتريس ونستعمل كوسينوس ما تعطيكش بالضبط تنجم تعطيك دو بوسيبيليتي بور ان كوسينوس دونك هذا الكوسينوس كيف باش نمشي نلوج على شنو تو كوسينوس سينوس تو هكا ولا دونك الديتيرمينون تو نتاع A B A C bon sinus هو الديتيرمينون ولا على ال A B فو A C الديتيرمينون اش باش يكون هم تفاصون ها قدام 3 فوا معناتها قداش باش يكون 21 نحطها بشويه تحب 3 فوا 7 moins 3 fois moins 7 معناتها 21 ça fait 42 هذا c'est-à-dire السينوس نتاع AB AC باش يكون قداش 42 sur combien norme de AB قداش racine dans AB c'est 3 racine de 2 racine 18 والAC تلا خرجت 3 لبرا خرجت 3 لبرا يولي 1 ولا 7 لبرا يولي moins 1 donc هذا 7 racine donc sur combien sur 3 racine de 2 calcul راهو sur 3 racine de 2 7 racine de 2 قداش يجي هذا 3 في 7 21 بالطبيعة يمشي يجي يمشي يجي moins 1 donc هنا باش يجينا 1 مالا فينالمون كي تاخذ انت السينوس هو 0 والسينوس هو 1 دو كوا A B A C est congru à Pi sur 2 modulo de Pi وبالطبيعة شو اسمه البي سور 2 ويحب مزور برنسيبال بالضبط باهي دونك نفس الشيء بور لي زوتر هنا باش تعمل نفس الحكايه وتطلع الكوسينوس والسينوس سوف كو بالطبيعه اذا كان ماكش تلقى حاجه غوماركابل باش تعمل بالكالكولاتريس كوس موان زان معناتها باش تطلع اون فالور ابروشي فهمتوني اش قلت باهي باش نمشيو توا للكيستيون اللي بعدها montrer que l'aire du triangle ABC est égale à 1/2 fois le déterminant. هاي شكون يعطينا فكرة هون في استعذربوا شوي Montrer que l'aire du triangle ABC égale à 1/2 fois le déterminant de ABAC. يا وليد برجب
كتتبع معانا ولا وينك؟ أو حليتك الميكرو؟ ايه سي سافا؟ ايويس طيب قالك وري كو l'aire du triangle ABC هي n demi fois déterminant de ABAC. شنو رايكم؟ عندناش حاجة عملناها ولقيناها تعطي l'aire d'un triangle كي تاخذ انتي تفكروه ولا؟ كي تاخذ triangle كي ناخذ triangle ABC إذا كان ناخذ هنا S هي l'aire du triangle ABC. S تتفكروش شنو؟ سي نعمل البروجتي. لا قريتوها عملوها في التريغونومتري. كان نسمي نقول لكم في العادة مو هذا نسميوه A كوتي هذا نسميوه B وهذا سي. قريتو لوا د سينوس وكل الحكايات هذوك. سي ديال بلتي مخرج سي ان دمي B fois C fois sinus A. C'est l'aire du triangle ABC. Hein? C'est 1 demi B fois C, 1 demi B fois C fois sinus A. D'accord? Donc, c'est l'aire du triangle. واضح ولا؟ كيفاش نجم نكتب هذه؟ C'est 1 demi. C'est 1 demi B fois C fois sinus. نتاع شكون؟ نتاع AB AC. مي يلزمني نحط هكايا ويلزمني نحطها كسر فالور ابسولو. علاش؟ خاطر هوني نحكي انجل جيومتريك. كي تقول انجل جيومتريك نداه وين نداه؟ لحظة ونجيك نداه. باهي حليتك الميكرو. هاني حليتك الميكرو جوست نكمل ونرجع لك انت. ان دمي بي فوا سي فوا سينوس ا. اش قلت انا؟ l'angle A اللي نحكيوه عليه هوني سي ان انجل جيومتريك معناتها بين الزيرو والبي. فاصون هذاك علاش السينوس نتاعو ديما بوزيتيف. اما كي باش نولي ناخذ l'angle ABAC معناتها l'angle orienté ABAC mesure نتاعو با فورسيمون هي بيدها l'angle جيومتريك. تنجم تكون l'angle جيومتريك كيما تكون موان l'angle جيومتريك. دونك هذاك علاش زدناها الفالور ابسولو خاطر نجم يكون في الحاله هذيك السينوس نيجاتيف. باغ لا سويت شنو نكمل هنا؟ دونك شولات عندي الاس هي شني؟ هي ان دمي بي فوا سي. والسينوس هاو كنا نحكيو عليه. السينوس هو شنو السينوس؟ هنا فالور ابسولو بلوتو نتاع السينوس. دونك il va y avoir valeur absolue de quoi? Du déterminant نتاع AB AC. Déterminant à ABAC sur la distance AB fois la distance AAC. حقني هوني زاد كيف عوضت. غنحطها هكا. البي هو هذايا سي AB فوا AC. البي هو السي. هذايا سي AB فوا AC. اش باش يصير يا جماعة؟ C'est bien clair que هذوما باش يتنحاو خاطر en valeur absolue c'est positif. Donc ça reste quoi finalement? Ça reste que S قد 1 demi fois la valeur absolue نتاع déterminant نتاع AB AC. Pardon. Déterminant نتاع AB les vecteurs AB ou AC. Voilà. L'aire d'un triangle. Ok, l'aire d'un triangle ABC. تفضل ندى سامحني قبل ما وينك اكتيفي الميكرو من عندك. احنا لقينا لي AB و AC AB AC congru à P sur 2 معناها AB.
orthogonal à AC. فهمتك ندى. J'ai voulu le traiter d'une manière générale. J'ai voulu traiter la question d'une manière générale. فهمت؟ هذا خرجت على هذه، حبيتها تكون فورمول جينيراليزي هنا. اوكي، معناتها هنا نورمالمون نجم نقول من الاول تريانجل ريكتانجل هكاك هذا. فوالا حبيت نعمل ديمونستراسيون في الكا جينيرال. دونك لير تصلح لكم لير نتاع تريانجل ا بي سي هي شنيا؟ ان دومي فوا الفالور ابسولو نتاع ديتيرمينون نتاع ا بي و ا سي. باهي تنجم تكون ان دومي فوا الفالور ابسولو مثلا نتاع ديتيرمينون نتاع شكون؟ بي ا بي سي. ان دومي فوا الفالور ابسولو نتاع ديتيرمينون نتاع سي بي سي سي ا. سافا؟ ونكمل بالله avec la dernière question هوني، نكمل avec la dernière question s'il vous plaît. شي يقول لي هنا، شي يقول لي لنا، نشوف فيكم راه قبيليك دعاء شفت هزت يدها، عبد الحميد كيف جست عندي حاجة نحب نكملها ومن بعدش نجم نسمعكم. je veux gagner un peu de temps quand même. باهي دونك لنا نعاود الكيستيون الاخرى. اش يقول لك توا؟ soit le point D tel que ABCD يكون un parallélogramme montrer que l'air est égal à la valeur absolue نتاع الديتيرمينون. هوني اش باش نقول سيدي؟ باش يكون عندي الباراليلوغرام يا جماعة، معناتها هنا نعرفش ان شاء الله تكون مستوية باهي ابوبخي وهكا حسب التقريب. باهي معوجة شوية، نقولوا هكا مثلا خير هكايا. دونك هذا لو بوان دي. نقولوا نسميه شنو؟ هذايا هي لير. Monsieur A, B, C, D, A, parallélogramme. نطلعها الفوق. عندك الحق. هذه A B D C. هاي خلينا نصلح. هذا يا سيدي باش يكون لنا دونك A B C D دونك ابوبخي هكا معوجة شوية، هذه ماهيش باراليل. لنا سي با بيان تراسي مي الوغ باش نعمل. دونك حسب التقريب هذايا سوا. دونك هذا هو الدي. دونك A B C D هاو كي ان بارالوغرام. دونك l'air سميتو غران A هذايا l'air du parallélogramme A B C D. يحب على الريبونس هذه الاخرى، يحب على النتيجة الاخرى. اش باش نقولوا له احنا تو سامبلومون؟ الA هذايا سي كوا؟ وي كمل يا عبد الحميد انت كمل. الA هو شنو؟ هو هذه شنو هذه؟ فوالا هذه سو كو جو فيان داشوري هي اس صحيت. هذه هي سي اس هي هذه سافا بلس اس. اس هي سي لير نتاع التريانجل. البارالوغرام هو مرتين التريانجل صافي دو فوا اس. بالطبيعة كي نقولوا دو فوا اس دونك لير كي تضرب انت ديتيرمين هذا الاس هي مي ان دومي فوا باش يتنحك الان دومي باش تقعد ديتيرمينون بالضبط الفالور ابسولو بالطبيعة ما تنساوهاش. وهذا يا سيدي فوالا. به الفورمول دو ترانسفورماسيون سيدي هذه حاجتي علاش انا جي با فولي مو تاردي ترو، حبيت نوصل البارتي هذه يا جماعة. باهي دونك شو يقول لنا سيدي هنا؟ activité numéro 1 page 59 formule de transformation. formule de transformation يا جماعة. نبداو. هاي جماعي activité numéro 1 بالطبيعة نحبو نوصل لي فورمول هذوما. باهي on veut établir les formules suivantes. هاي شكون يقرا لنا سيدي؟ شكون باش يقرا؟ حتى حد
تو نختار انا انس كردوخلي. هاي انس. عسلامة مسيو. وينك انس لاباس؟ لاباس الحمد لله. هاي باهي. Le plan est muni d'un repère orthonormé direct OIJ. On considère les points A et B tels que OA égale à OB égale à 1. On désigne par A et B les mesures respectives des angles orientés IOA et IOB. Donner les composantes des vecteurs OA et OB. هاي سيدي نمشي ضربة هنا دبة. هذا يا سيدي لينونسي. هنا قالك خذ A et B 2 points tels que OA égale à OB égale à 1. معناتها نجمو هنا ناخذو un cercle de trigonométrique finalement. نحطو ال A وال B على السيركل هذاك. باهي. دونك لنا باش نحاول هذه الفيجور نتاعنا. disons 4 1 2 4 ما نوقفش الشطر لازم هنا. باهي ولنا باش نحط هكا باش كي ناخذ البوان على السيركل هكا او ا ايجال او بي ايجال 1. ولنا باش نعملو سيدي باش ناخذو اش قال لنا واحدة المزور باش ناخذوها ا. كان ناخذ هنا مثلا ونبدل كولور اخرى. برا سيدي نقولو هكا بي. ماهوش هذا. به البوان هذا هو البي والبوان هذا هو الأ. هذا هو إي. هذا هو الفيكتور إي وهذا هو الفيكتور جي. قال لنا هذا أ وهذا هذا البي كيك ولا اي او ا هو ا. معناتها نجم نكتبوها هنا هاو كان تحبوا اي او ا est congru à a modulo de pi ou i o b est congru à b modulo de pi. تو هذوما لي زينونسي نتاعنا. première question ها قدامنا هوني. قال لنا اش قلنا انس؟ composante vecteur OA ou B. باهي نبداو. الفيكتور او ا هو هاي صحيح. كوسينوس نعمل كوسينوس اي او ا وسينوس بالضبط. اي او ا. تري بيان داكوردو. الكوسينوس تاع شنو قلت لي؟ اي او ا. كوسينوس ا مالوك هاو. كيف كوسينوس ا وسينوس ا. فوالا بالفورميل اللي عطيناها قبل. هنا هنا par définition انس ce qu'on appelle le cosinus et le sinus de θ هما les coordonnées نتاعك البوان من السيركل trigonométrique. فهمنا؟ والاو بي اش باش يكون؟ كوسينوس بي سينوس بي. كوسينوس بي والسينوس نتاع بي. هنا احنا ماشيين بشويه. ما غير ما طلعوا معناتها احنا كتبناهم كيكا هو ما غير ما طلعوا. هذه انا صغر كي تاخذ ان بوان ام مع السيركل تريغونوميتريك وهذه تيتا. شنو هما لي كوردوني نتاع ام؟ كوس تيتا وسين تيتا. داكوردو. الأ تنقل لك لحظة برك بتاتر حقني حطيت هذه أنا في بالي je l'ai considéré comme معناتها c'est tellement c'est évident. أعطيني les coordonnées de A أنس. c'est cos A sin A. موافقني في هذا تو ولا؟ donc يولي الفيكتور OA شنو؟ cos A moins 0 sin A moins 0. فهمتها توا؟ أيه.
فوالا دونك انا يمكن هذه حطيتها ديريكتومون، حقني كتبتها لكم مش ليه مشكلة. سافا مفهوم انس؟ اي مفهوم ليك. باه اوكي نمشيو للكيستيون الثانية. شي يقول لي الكيستيون الثانية؟ montrer montrer que que B B moins A اي est une pièce de langue orientée au A الولاد au ما B. نحبش انا تو فهمتوا تيا هما لي فورمول قدامنا الكل، تي نحب نعملوا كي العادة تو احنا استنسنا معناتها هكا كي نخطفوا هكا ديمونستراسيون ولا اثنين نلقانا عاملين كيف اكثر باهي باش نصبوهم لي فورمول ها قدامنا تي ماهمش هاربين. وديما نقول انا لربما كي نعملوا ديمونستراسيون تبقى منها حويجه للتلامذه، اقل شيء ما يعملش دي زيرور معناتها ولا دي بيتيز هكايا في لي فورمول نتاعو، يعرف كو راهو يساجي دون ديمونستراسيون كامله باش وصلنا له. باهي قالك montrer que B moins A est une mesure de cet angle-là. شكون تكمل انت انس ولا واحد اخر؟ كان تكمل هاد كملها بابا. B moins A égale I mesure de langue I au B moins I au A. باهي انا هم نحبك تبدا لي من هذا كيف كيف ها باش نربح شويه وقت وكا هو ننتقليو الأون صحيت فوالا باش نوليو نحكيو في نفس هكاك في نفس الحكايه راه انت بديت من هنا انا نحب نبدا من tu vas intercaler شنو الإي تولي او A I بلس I au B. برافو سيدي هاكم قاعدين تعملوا في الكور نتاعكم وحدكم كالعاده ها هاي او A هي موان A هذا هو موان A الاخر هذيك B البي مودولو تولي B موان A exactement c'est B moins A مودولو دو بي. باش نعمل هكايا نحكيو على هذا سي بي موان A. باهي نمشيو للسؤال اللي بعده. en déduire شنو؟ cosinus A moins B égale cosinus A fois cosinus B سيدي plus الضرب sinus A الصحيحة fois sinus B. الضرب الصحيحة سيدي. باش نكبرها زادا كان لزم. شنو هو الفورمول يا جماعة؟ مش كيما يتهيأ البرشا هكا ولا يا ناس؟ قبل اليوم برشا تلامذة تقول له تبعوا قبل ما نعمل ديمونستراسيون مشي شي نهار تقولوا كوس ا موان بي يساوي كوس ا موان كوس بي، اللي باش يقول هذايا باش ياكل على مرمتو. قدامكم سو سون دو فورمول. عرفتوا واش معناتها؟ كيما بكري اول ما بدينا نقراو في البرودوي ريماركابل وانتم ما نعرفش في الويتيام ولا في النوفيام بلوتو لكن الاغلاط ا بلس بي او كاري ا كاري بلس بي كاري تفكروهم لي فوت هذوما ولا؟ وكان جات هذه صحيحه راهو ما كانش فما درس اسمه برودوي ريماركابل، راهي كل شيء يمشي كيما تحبوا انتم. دونك ردوا بالكم اي قالك اون ديدوير هل الحكايه هذه هل لي فورمول هذوما كوس ا موان بي وكوس وسين ا موان بي باش نعملوا سيدي؟ شكون عنده فكره؟ هاني نستنى سيدي نعطيكم دقيقه من زمان تخموا باهي. سكرك الميكرو ناس ونستناكم تفكروا مروريقه بجنبكم وتفكروا. تنساوش قالك ديدوير الكوسينوس تاع A moins B هو نفس الكوسينوس. أنس لحظة برك احنا خليهم يفكروا معك اوكي وبعديش نعطيك الكلمة ولدي.
هاي شكون لقاو الريبونس؟ فما سليم لجنة هز يدو. عندك ريبونس سليم؟ فما عبد الحميد، فما وليد برجب، ريش، شكون آخر؟ خليو يديكم. ظاهر شكون باش نمشي بالطبيعة هكا ولا؟ عرفتوني شكون باش نمشي ولا؟ فما سليم النجار زادا. مش ظاهر شكون باش نمشي؟ شبيك هبطت يدك يا وليد؟ باش نمشي لك ليك انت يعني. قلت هبط يديك. مش ظاهر ليك انت ماشي. هاي كيفاش سي وليد؟ نجم نعملو كوس بي موا ا هي كوس ا موا كوسينوس بير. دونك باش نخرجوا من هذه كوس ا موان بي، متفقين هكا؟ وباش تقول هي بيدها كوس شنو؟ بي موا ا. هي بيدها كوس بي موا ا. علاش؟ على خاطر هنا شنو استعملت؟ كوس موان زلفا. كوس موان زلفا ولا موان تيتا، هي موان كوس تيتا. ورغم اللي زاد هوني خاطر هذي سي مزور دونغل اورينتي، حتى كان نجمو نحكيو كوس يو في هي بيدها بليتو، سامحني عاد هنا كوس اكزاكتومون كوس يو في هي بيدها كوس في يو. باهي من بعد يا وليد. مو عندنا بعد بي مو ا يتقال او ا او بي. باهي صحيح. شوي بشوي البي موانزا هو كنا نحكيو عليه قبليك، هو هذا هاي هاو قدامنا. هاي برافو. هاي وبعد استعملتك اللي قريناها قبليك كوسينوس برودوي سكالير سور لي نورم يو في، تولي معناتها او ا سكالير او بي سور لي نورم اكزاكتومون، تولي او ا سكالير او بي سور لا نورم دو او ا فلا نورم دو او بي. بالطبيعة اللوطة الحاجة اللي رابحين هي ان او ا ولا ديستانس او ا و ديستانس او بي سي ان دي بوان على السيركل. برافو. والفوق او ا سكالير او بي، وينه او ا سكالير او بي؟ ها او ا كمل لي. كوسينوس ا وكوسينوس ا فوق كوسينوس بي بلس سينوس ا وسينوس بي دو فينالمون سور 1 بالطبيعة. دوش عندي هي تولي كوسينوس ا بي موان بي. لا حاجتي بكوسينوس ا موان بي ايجال كوس ا كوسينوس كوس بي. بربي من توا ننتبهوا الناس كلها، عايش ولادي من توا ننتبهوا. كوس ا كوس بي فما حاجات نحب من توا اون فا لي روتونير انصامبل. كوس ا كوس بي اغزر باش نعمل لحظة برك، فما حاجة مهمة قبل الساعة. صحيح هذا الموا ريتوها شي يولي ولا بلوس؟ اش معناتها الكوسينوس نو غارد با لو سيني نتاعو. باهي الكوسينوس ماهوش فيدال يا وليد، يقلب الفيس تاع البلاصة. تسمع فيا وليد ولا؟ كوسينوس الموا فهمتني لا على البلاصة يبيعوا، واضح؟ سور بلاس داكوردو. به هذا سيدي هاي ديجا اون فيان دو ليتابلير. دونك كوس ا موان بي هو سي كوس ا كوس بي بلس سين ا سين بي. تو على شنو نحبوا؟ مازال تعاد نحبوا على سينوس ا موان بي. شكون يكمل تو في بلاصة وليد؟ ريش بار هاني خلينا نعطيك الكلمة. اكتيفي الميكرو كان تحب. شكون اخر هزيته؟ عليه ما سمعتكش بالكل. عليه الشعار عندك فكرة عليه؟ ميكرو هكا محلول عليه. عليه شعار تسمعوا؟ عسام مسيو. اهلا عليه سافا؟ الحمد لله مسيو عباد. نكملوا ستينوس مع بعضنا ولدي؟ يلي سي سينوس ا موان بي تولي موان سينوس بي موان سا. صحيت. دونك هوني اي بالضبط
سي موان السينوس نتاع بي موان دا. واتو نحطو كيما قبيليك استعملنا البروبريتي شنيا سينوس موان تيتا هو موان بون مش واضحة هوني. شنو صار؟ أنا برشا أحس عليه بربيح ريق الميكرو بتاعك. دقيقة بالله عندي بروبليم تاع فيشاج. بيزار شنو نحكي. غريبة شنو هذي. مسيو دعاء تحب تدخل المانجمنت؟ بالله لحظة بركة خاطر بروبليم معرفتش علاش عندي ولا مشكل في الافيشاج. باقي لو بروبليم موجود. باهي على كل حال باش نولي نكمل نكتب بالطريقة هذيا معرفش علاش. باهي ترى دونك نرجع. شكون عليه كان اش قلت لي دعاء شبهها ندى شبه دعاء تحب تدخل المانجمنت؟ سيتادير مفهمتش. بون ما نجمش معرفتش هي عندها قلت ما نجمتش ندخل معناتها ما نعرفش. بون فاصون خاطر ما عنديش انا لاكسي باش نقول لها لا ما تدخلش. دونك يلزمها الفايسي. باهي دونك نرجع هنا. اش قلنا يا جماعة؟ اش عندي لنا سينوس. قلنا باش نستعملوا الفورمول شنيا سينوس موان تيتا هي موان السينوس متاع تيتا. داكوردو. باهي نكملوا. دونك نكملوا. شكون علاء قبيليكا؟ علاء تكمل انتي. راني حليتك الميكرو عليه. هاي دونك شو ولات لنا؟ تولي موان سينوس او ا او بي. اكزاكتومون موان سينوس او ا او بي. اي سيتادير موان والسينوس حكينا عليه قبيليكا شنو باش يكون؟ الديتيرمينون سور نفس الحكاية او ا فوا او بي كيكا ولا؟ سيتادير الديتيرمينون هاكا عندنا زادا مرة أخرى لي كومبوزونت نتاعنا نتاع لي فيكتور. الديتيرمينون اش باش يكون؟ باش يكون هذا في هذا. هيا عليه كمل عشان كوسينوس ا سينوس بي موان كوسينوس موان سينوس ا كوس بي. شكون كوس موان كوسينوس ا فوا سينوس بي موان سينوس ا كوس بي. وبالطبيعة تفهمنا كو سي سور ان. نفس الحكاية نفس الحكاية. دو كوا سينوس خلينا نحطوها avec une autre couleur هوني. السينوس ا موان بي. ردوا بالكم فما موان هوني ريتو. دونك باش تتقلب باش تولي هذه
sinus A cosinus B باش تكون moins cos A sin B. وهنا على عكس الكوسينوس، على عكس الكوسينوس شفتوا لها كوسينوس A moins B هي كوسينوس فوا كوسينوس تتقلب لموا ولا بلوس وسينوس سينوس. السينوس نتاع A moins B الموا قاعد موا. اما تثبتوا في لي فورمول نتاعك مشنو لنا كوس سين هنا بالعكس معناتها شنو بالعكس معناتها سي سينوس كوسينوس وكوسينوس سي سينوس. دونك هذوما لي دو بروميير فورمول. باهي توا باش نحاول نزرب شويه، مش لازم باش نقعد دو فاسون لي كيستيون دو لاكتيفيتي. باهي سيدي توا هناش عندي الكوسينوس نتاع الديفيرونس والسينوس نتاع الديفيرونس. كي نحب نعمل ها باش نهز هذه، باش نهز هذه الكل هذيا كوبي ولنا كولي. هاي سيدي كي نحب نردها توا كوسينوس هنا A بلس B، كي نحب نردها A بلس B اش معناتها هنا؟ معناتها جي رومبلاسي شنو؟ شكون يمشي معاي؟ ندى يا ندى اش عملت هنا؟ موان بي عوضت البي باغ موان بي هكا ولا؟ كي نعوض البي باغ موان بي تقعد لنا كوسينوس موان بي اللي هي ندى كمل. اي كوسينوس بي هذا دونك هذا ما هو باش يتغير حتى شيء كيكا ولا؟ ولنا باش يولي شنو؟ سينوس موان بي. سينوس موان بي هو موان سينوس بي. دونك هنا باش يولي موان كله باش يولي موان. نعاود نقول دونك الكوسينوس ريتو البلوس ولا موان وقبليك الموان ولا بلوس. اما شنو الكوسينوس فيه؟ الكوسينوس نتاع الأ بلس بي ولا أ موان بي كوسينوس سينوس سينوس. تفهمنا؟ كان ناخذ الأخرى توا الأخرى هنا هي هذه ومنها هي جو فو ديدوير باش نحط هوني جو فو ديدوير السينوس نتاع أ بلس بي. نفس الشيء البي باش نعوضو باغ موان بي. شي يصير ترى سينوس أ كمل معايا ندى سينوس أ كوس موان بي كوسينوس موان دونك باش يقعد كوس بي هكا ولا؟ وهذا ايش باش يصير؟ سينوس موان بي يولي موان مع الموان هذا يولي بلس سينوس بي. داكوردو عشان نقول لهم تلامذة ساعة تحفظ دو فورمول ساي سي فيني حتى كي تنسى تلقاهم البقية. باهي هذوما les deux autres formules. Allez, c'est باش نمشي توا ce qu'on appelle les formules de multiplication par 2. مثلا باش نبدا نحب على السينوس نتاع 2a. هنا نحب على السينوس خلينا نكتب هوني السينوس نتاع 2a. كيفاش السينوس نتاع 2a؟ اش معناتها؟ سليم لجنف كيفاش نطلع السينوس دو 2a à partir de هذه؟ نعوض البي بالأ. نعوض البي بالأ صحيت. سينوس 2a هي اعتبارها سينوس A بلس A. اش باش تكون ترى؟ سينوس A كوس A بلس كوس A سينوس A. فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ جيت لنا عوضت البي بالأ تعطينا سينوس 2a باش تولي سين A كوس A وسين A كوس A c'est-à-dire 2 sinus A cosinus A. Je remplace B par A نلقى هذه. فهمنا؟ وكي نحب توا على الكوسينوس نتاع 2a وين نعوض البي بالأ؟ في الكوسينوس الكوسينوس A بلس B. مالاش تعطيني سليم ترى قولي تولي كوس A كوس A c'est-à-dire cos carré A moins sin A cos A c'est-à-dire sin carré. وهذه الفافور متاعنا هذه فورمول خشينا برشا
علاش فورمول خشينا برشا خاطر هذه تعطينا deux possibilités معناتها finalement الكوس de za عندها trois formes c'est cos carré a moins sin carré a واذا كان نعوض السينوس كاري نعوضه باغ باش نحطها بالازرق هكا تحتها وكل واحدة شنو ينجر عليه si je remplace هذايا par 1 moins cos carré a النتيجة باش تكون 2 cos carré a moins 1 cos carré a moins 1 moins au moins تولي plus وإذا كان نعوض par exemple وين هاو ناخذ كولير واحدة وكان نعوض هذايا par 1 moins sin carré a باش تولي 1 moins sin carré a moins sin carré a باش تعطيني 1 moins 2 sinus carré a شفتوا محلاها هذه عندها 3 résultats باهي كيف شنو هما الكونسيكونس للحكايه هذه كان نحب نخرج الكوس كاري a en fonction de cos de za نجم كي تاخذ هذا يا جماعة هذيا مع هذي اش تعطيني 2 cos carré a moins 1 égale cos de za اش معناتها cos carré a هي هذا ونجيبولو الموان 1 يولي 1 plus cos de za sur 2 داكوردو وإذا كان نحب على السينوس كاري a c'est-à-dire باش نعمل أنا باش نجي نستعمل هذايا كيف مع هذي اش تعطيني باش نهز هذايا من غادي ونجيب هذا من باش نلقى السينوس كاري a هي 1 moins cos de za sur 2 معناتها حبيت نقول لكم اللي الفورمول هذيا اللي c'est-à-dire هذيا هاي c'est une formule très très riche cos de za c'est déjà عندها 3 formes cos carré a هذه نقول أنا الفورمول de base الأولى c'est cos carré a moins sin carré a تعطيك إذا كنت تحبها كلها بالكوسينوس تعوض هذا بالآن موان كوس كاري تعطيك هذه تحبها كلها بالسينوس تعوض هذا باغ 1 موان سين كاري دونك ولات عندها 1 2 3 فور باهي إذا كان جو فو إكسبريمي الكوس كاري A en fonction de cos de za هذه مع هذه ونخرج الكوس كاري A نعطي فيكم في طرق إذا كان أنت نسيت الفورمول كيفاش تعاود تلقاه إذا كان نحب السين كاري A en fonction de cos de za دونك هذه مع هذه نهز هذا من غادي ونجيب هذا من ونلقى الفورمول متاعي هذه باهي شوف شنو زدتكم هنا يا جماعة زدتكم الفورمول هنا لي دو فورمول هذوما يسميهم لي فورمول دو ملتيبليكاسيون بار دو كي نحب نستعملهم بالآ برك كي نحب نستعملهم بالآ هكاهو اش معناتها نستعملهم بالآ هكاهو سي جو في معناتها سي جو فو باغ اكزومبل اغسلوا ها كي نقول لك انا مثلا سينوس A اش باش يكون سينوس A هو السينوس 2 fois A sur 2 الA كتبته 2 fois A sur 2 et je vais appliquer la formule suivante يولي 2 sinus A sur 2 cos A sur 2 sinus 2x c'est 2 sin x cos x sinus 2x c'est 2 sin x cos x كيف هوني si je veux par exemple cos A je m'entends cos A c'est-à-dire هو cos 2 fois A sur 2 donc je peux utiliser celle-là en disant c'est cos carré A sur 2 moins sin carré A sur 2 elles sont très pratiques les écritures هذوما راهو هذه ما كتبتش دي فورمول جدد راهو هذوما الزوز au lieu de 2A حطيت A الA هو يتكتب 2 fois A sur 2 donc هاوش تعطيني voilà donc هنا ce qu'on appelle les formules de transformation باش نكمل هنا مثلا تراه كان ناخذ en remarquant هكا يعاونك هنا en remarquant باش ناخذ منها une question ونخلي لكم البقية باهي تراه شكون يقول لي هنا
باش ناخد منها كيستيون هذيا بركة. داكوردو. هاي وي يا دعاء سافا دعاء نسمع فيك هكا محلول الميكرو تكلم. ماهوناش فاصون الميكرو محلول عندك دعاء راه. هاي هنا يا سيدي قالك en remarquant quoi que pi sur 12 هو pi sur 3 moins pi sur 4. Calculer cos pi sur 12 ou sin pi sur 12. فهمتوش باش نعملو؟ تراه نشوف انوار هنا، انوار هات مع بعضنا نخدموها سيدي. انوار حل الميكرو بنتي. صافا؟ Oui. باش نحسبو cos pi sur 12 اللي هو بالطبيعة سي با ان انغل remarquable. قالك شنو؟ Et cosinus de pi sur 3 moins pi هاي sur 4. et je vais appliquer مازلنا احنا ما حفظناهمش خلينا نحطهم قدامناهم مي نحاولوا لي بوان دو روبير نتاعنا. اش قلنا احنا الكوسينوس شو يعمل؟ ساعة أول حاجة باش يكون باش نعاونك كوس فوا كوس و Sinus fois sinus. فوا سينوس. دونك هذه الحاجة الأولى. هذه كوسينوس فوا كوسينوس و سينوس فوا سينوس. اش قلنا آخر؟ قلنا الكوسينوس مشكلته كونه السين يتغير ما هو موان دونك باش يولي بلوس. دونك هذا جو remplace دونك Pi sur 3. وهنا Pi sur 4. Pi sur pi 3. sur 3 et pi sur 4. دونك نعاود الكوسينوس المشكل نتاعو شنو هو؟ كونه يقلب السين. معناتها الموان يولي بلوس. اما شنو الحاجة الباهية فيه؟ كوس منظم كوسينوس فوا كوسينوس سينوس فوا سينوس. توا باش نعوضو دعاء هاك انوار نغزل الميساج نتاع دعاء. قصدت لك الكونيكسيون اللي غالب بنيتي سأل شيء. اي نعوضو توا انوار. اي كوسينوس بي سور 3 قداش هي؟ الكوسينوس تاع بي سور 3 هي 1 سور 2 والاخرى غاسين دو 2 سور 2 هكا ولا؟ وسينوس هي غاسين دو 3 سور 2 والاخرى غاسين دو 2 سور 2. دونك باش تولي لي غاسين دو 2 بلس غاسين دو 6 جملة والكلها على قداش؟ كلها على 4. باهي صافا. باهي باش نخلي لكم كيف كيف هنا فوزالي ابليكي السينوس نتاع هذا الكل باش تكملوه بعد شوي وحدكم. نحب نوصل الحويجة هنا ونقص ونخليكم. توا on va parler d'une autre transformation اللي هي هذه اللي هي هذه. داكوردو. شو يقول لك لنا؟ هذه ترانسفورماسيون مهمة برشا تعاوننا برشا يا جماعة. ترى نتابعوا شوية نتابعوا شوية يا جماعة. retenons نكمل هذيا اي جو ليس. باهي شو يقول لك سيدي؟ يقول لك أي expression soit x un réel a et b deux réels tel que a le couple AB différent de 0 0. اش معناتها؟ معناتها ال A وال B ne s'annulent pas simultanément في نفس الوقت. ينجم A 0 B لا ولا العكس بالعكس. باهي يقول لك l'écriture A cos x plus B sin x on peut la transformer de cette manière. كيفاش؟ R cos x moins phi avec شكون؟ ال R هو الرacine de A carré plus B carré وكل phi avec le réel phi هذا. après tout un réel خاطر cosinus égale sinus égale نجم نلقى plus 2 كابي معناتها. دونك الفي هو il vérifie cosinus نتاعو A sur R والsinus هو B sur R. D'accord. هذا c'est une transformation معناتها تعاوننا برشا زادا كيف كيف في الخدمة نتاعنا. D'accord. C'est clair. متفقين ولا؟ Je peux finalement faire un exemple لنا bon هنا كان باش نحاول
نعمل اكزامبل هذا ولا سي معناتها إذا كان ناخذ إذا كان ناخذ هذايا نخرج معناتها جوست اون بتي ديمونستراسيون كان نخرج من الممبر الثاني هذا ار كوس اكس موان في باش يكون هنا الار هو شكون الار هو باش نعوض ال بلوتو باش نعوض الA ديسولي مش الار هذا باش نعوض هنا الA هو ار كوس في معناتها باش نخرج من A كوس اكس بلس بي معناتها باش نقول نشوف علاش منين جاي الريزولتا هذا الA باش يكون هو ار كوس في دونك فوا كوس اكس والبي هو ار سينوس في دونك سي بلس ار sinus phi et sinus x. Donc je peux écrire finalement R en facteur. Je cosinus x cosinus phi plus sinus x et sinus phi. وهذه كان نرجعوا للي فورمول متاعنا شعلنا قبيليك cos A cos B plus sin A sin B باش تعطينا R fois cosinus A moins B. Donc هذه une démonstration rapide. Et ben قلت l'exemple هاو مثلا شعتنا قال لك هذه comme exemple ونسيبكم ايه شخذينا لنا خذينا A de X égale à moins cos X plus sin X. يقول لك écrire sous la forme suivante. باش نعمل هنا on pose شنو R هنا ما هو A égale à قداش هنا A هو moins 1 و B égale à 1 juste على البرويون متاعي هذا باهي باش تفهموا de quoi s'agit-il هنا. Donc je pose R égale à quoi racine de A carré plus B carré. Donc c'est racine de 2. Et باش ناخذو آخر Pi un réel qui vérifie quoi le cosinus نتاعو والسينوس نتاعو. الكوسينوس نتاعو باش يكون A sur R هاي معناتها moins 1 sur racine de 2 اللي هي باش تكون moins racine de 2 sur 2 والاخرى B sur R donc باش تعطينا racine de 2 sur 2. بالطبيعة لنا هذا الفي باش يكون الكوسينوس هو moins racine de 2 sur 2 الكوسينوس هو moins racine de 2 sur 2 والسينوس هو racine de 2 sur 2. هذا باش يكون tout simplement 3 pi sur 4. الفي est congru à 3 pi sur 4 modulo 2 pi d'où ايش عندي ال A de X هي سي racine de 2 cos X moins 3 pi sur 4. وفما شكون اللي هنا comme remarque فما شكون اللي à chaque fois يحب il refait la démonstration اللي عملتها قبيليك كيفاش يخرج من A de X c'est moins cos X plus sin X يحسب soi-disant هاك ال R هذاك اللي هو racine de 2 باش يخرجوا en facteur باش يقعد هنا باش يقعد cos X مو هذايا فما موان لا الساعة قبل شو اسمه شو اسمه لو سيني موان هذا دونك باش يعطيني قداش هنا باش يعطيني موان راسين دو 2 سور 2 حطيت راسين 2 لبرا اون فاكتور دونك هذا باش يعطيني موان 1 بلس سين اكس فوا racine de 2 sur 2 égale encore racine de 2 fois الكوس x تو هذوما اللي هما قدامكم لناهم شفتوهم هنا هذا باش يعوضوا par cos 3 pi sur 4
ولنا السينوس اكس وهذا باش يعوضوا باغ السينوس نتاع 3 بي سور 4 وبالطبيعة باش يرجع للفورمول نتاعنا نتاع قبيليك كوس ا كوس بي بلس سين ا سين بي باش تعطيه كوس ا موان بي. دونك لنا شاك فوا كايننا اون ريفي لا ديمونستراسيون نتاع الفورمول نتاعنا. فوالا جربت شويه في الاخر قلت كاو يزينها راح. فوالا دونك هذا حبيت نوصل موان نكمل هالي ترانسفورماسيون هذوما معكم باهي. فوالا دونك مسيو في الاخر عطينا غاسين دو ان فاكتور من الاول. ما قلت سي لا ديمونستراسيون نحسب الغاسين دو 2 هو غاسين دو ا كاري بلس بي كاري. غاسين دو 2 خرجته لبرا فهمت خاطر نحب على ار كوسينوس دكورد ولا واضح. وزيد اكثر من هكا سليم خلينا نزيدو نتعمقوا فيها الكيستيون نتاعك اكثر من هكا. علاش نخرجت هذايا او كاري معناتها علاش باش العدد هذايا تكون حاجه شنو صحيت باش ينجم يكون ان كوسينوس ولا ان سينوس. فهمت توا باهي سليم واضح ها باهي صح. فوالا دونك هكاك في بالي عملنا با باهي في الدرس نتاعنا يقعدونا كيلكو بتيت بارتي نتاع ايكواسيون اون ايكواسيون ان شاء الله نكملوهم في المرات الجايين باهي. فوالا اي سيدي بون نوي الى اللقاء سيدي تصبحوا على خير يا جماعه. على خير. على خير.